اهلا اهلا عيني، استريحي. شنو جابك عندي اليوم؟ تاكسي؟ شنو انت؟ شنو جابك عندي؟ ايش عندك يعني؟ بالله؟ اي هاي رجلك مشلوعه كلها، ايوه هذا الدم دا يصب، وجيبوا سطله سطله لحظة هسه اسجل لك باراسيتامول ان شاء الله خير. جدا اسف بس فقدنا زوجك. لا ما مات، فقدناه بالمستشفى، ندور عليه بالممرات ما هو، كل شيء حاولنا، بس باللحظة اللي شلنا بيها القلب صارت بي سكته قلبية خطيه. شلون ما ادري ما ادري. طبعا تقارير هسه قدامي، بتكلكل بشريان المصارين الضلعيه. لا ما نعرف شنو هي، بس عرفنا شنو اسمها يعني. اخذيها علي، okay احنا المفروض نحط بنج، بس انا الممرض ما افتهمني عدل، قلت له حط لها بنج، حط لك جواك اسفنج. اهلا وسهلا، جاية تسوين عملية تجميل خشمك؟ لا لا اسف. هسه ننتظر التحاليل. okay هسه نشوف. افتح حلقك وقول مو. لاحظنا انه نازل وزنه كلش هواي هاي الفترة، فراح اسجل لك مرة تتزوجها. مو الزواج يسمن، كرشك يرفع، تحط الشاي عليه، تلف راسك وتنام. لا وبالنهاية يعني اللي يهتم بصحته ما يفكر بالفلوس، صح؟ اي 200,000 دولار. أنا فخور اليوم إني مدير أكبر مستشفى بالعالم. 40 مريض فقدنا بالمستشفى من قد ما كبيرة. حبيبتي شنو رشاح؟ شنو خشمك يصب؟ شنو؟ أنا اعطيني أمراض العالم بعد ما يعرفها. بس أعصابك حبيبي، هو محمد كانت عنده استراحة وقعد يمنا بالعملية وشلع الخطية مال الأكسجين، شحن الآيفون مالته، يعني الأغلاط تصير بالطب. لا من مودريتش طاهر رونالدو. اي لحظة بس شوي هدوء. اي حطي ايدك عليها والدم يوقف، okay؟ ابن عمك بجلطة؟ اي عندكم موعد؟ ما يعني شيء، يعني اذا بدون موعد شو اسوي لك؟ يعني شلون تردون المجتمع يترتب اذا ما تاخذون موعد؟ العملية تمت بنجاح، شلعنا رجل ابنك اليمنى وان شاء الله راح شلون؟ رجل اليسرى كانت؟ مصطفى يا رجل كان بها طبعا زوجك المشكلة الاساسية مالته انه شلون افسر لك؟ هي عبارة عن هي ما نقدر نتراجع لها مع الاسف، وماكو اي حل لها، يعني احنا جدا اسفين. اكتشفنا نوع من الغباء، غبي يعني ماكو هيك، ما يعني حتى احنا حاولنا ما قدرنا. okay الضغط مالتك طلع 2-0. هلا هاي برشلونة ريال مدريد، لحظة. وهاي الوصفة تعطيها للصيدليه. مو واضحة؟ اذا واضحة يا هو اللي يجي يصير دكتور. احنا ما نقول المرضى ايش قد ياخذون باليوم وش وقت ياخذوا قبل الاكل ورا الاكل، نريد نشوفهم هم شلون راح يتاقلمون ويا الدواء. احنا اسفين انه عمك فقد الرؤية، هو الدواء هذا كان المفروض للمعدة، بس احنا كل ما نعطيه للمرضى يفقدون النظر. حاليا جاي نشوف شنو يعني الحلول اللي نقدر نلقاها ان شاء الله. افتح حيك بالله. okay راوني ذاناتك. زين هسه قمز وطلع صوت مال معزة بحركة الدجاجة. اي شو بابا انا دكتور، شنو جايك من وين؟ غير دارس وتعبان عن نفسي. هلو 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 عيني، استريحي لا ولو ولو. شنو المشكلة عيني؟ قلبك؟ لا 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 لا، مو لازم ندز صور الكل مريض للاختصاص ايه ورقمك هم. لا حجية، لا ذاناتك ما فين شيء حجية، ناصب عليك. هسه الطلاب يعني business مو طبيعي، تخيل على كل ورقة غياب اخذ 20 دولار، 200 طالب باليوم، شنو؟ اهلا وسهلا. اسهل حل انه نسوي لك سكانر. يلا حط وجهك. انصحك احسن شيء تروح تشوف دكتور. هاي انا دكتور صحيح. لعد اسجل لك موعد عندي. ها انت عندي. ما قدرنا نسوي شيء. توفت. لا تشاقه. لا ما تشاقه. لا تشاقه. خابرنا كل المستشفيات الموجودة هنا بالمدينة، ما لقينا كلى غير كلى مال كلب. نقدر نحط له كله مال كلب، بس اكو يعني احتمال مثلا اذا اشوف لعبه مال تنس يركض ورا الطوبه. يعني احنا بوتوكس حاليا ما نسوي، بس عندنا علاج الباقله box، يعني box take away بباقله. بس قبل ما ترحين، احصائية صغيره، شلون عرفتي بهذا المكان؟ انت زوجتي؟ اي صحيح. احكي لي بالضبط شنو تحس. اي لحظة بس. الو حبيبي، شلونك؟ شو اخبارك؟ لا، انا بالمستشفى مال والدي، اجيت هنا لان هو مسافر وانا كنت محتاج واي فاي. لا، ما عندي شيء، هسه جايك هسه جايك.